من شارع الحبوبي اللي هو اسمه شارع التربية، اهل الكوت، وهاي لافتة اهل الكوت وبخدمتكم اهل الناصريه، كلنا نطيح قدامكم، اهل الناصريه بخدمتكم، وعلي بخدمتكم، اطباء جبنا ويانا، عده وعدد جاهزين بخدمتكم اهل الناصريه. خدمتكم اهل الكوت، خدمتكم. ايه يوم الرد العايل والكوت ويانا، يوم الرد العايل والكوت ويانا، يوم الرد العايل والكوت ويانا، بشارع الحبوبي من الناصريه الان.